السلام عليكم. هذا هو الكورس الثاني ديال لونغاج دو بروغراماسيون سي. دونك نكملوا داكشي اللي كنا درنا في الحلقه اللي فاتت. دونك نكملوا نكريو ان بروغرام. دابا في البروغرام اللي درنا المره اللي فاتت كنا عندنا دي فاريابل، عندنا دي تيب وداكشي، وعرفنا كنا عندنا واحد الفونكسيون برينت اف كتافيشي لينا ان تكست ا ليكرون ياك. دابا شنو غنديرو ناخدو شي حاجه من ليوتيليزاتور. سا فيدير ليوتيليزاتور يطابي شي حاجه بحال في البنكه كتلقى طابي المود باس ديالك ولا شي حاجه. دابا غنقولو شنو هو. دونك غنديرو ان بروغرام تو بحال المره اللي فاتت. دونك بحال لي بروغرام باش غنتعلمو. دونك اول حاجه غنديرو باغ اكزومبل نديرو ان بروغرام شنو تيدير، كيدوموندي ليوتيليزاتور لاج ديالو. دونك اول حاجه كنديرو لافيشاج، كتشوفو في اي بلاصه في شي سيت ولا شي كديرو كيلي âge point d'interrogation point virgule. وكما قلت لكم احسن حاجه نديرو باك سلاش ان باش يرجع للسطر ياك. دابا غتجي ديك لا فونكسيون اللي خصني نوري لكم زعما كتاخد لاج ياك. هي فين غنديرو لاج؟ اول حاجه باش غنديرو لاج خصنا شي فاريابل اللي كما قلت لكم صندوقي فين غنديرو شي حاجه. دونك كاع لي فاريابل كنديكلاريهم في الاول. دابا غنقولو لاج نورمالمون تيكون ان نونتي، كنديرو اما 12 عام 13 عام اكسيتيرا. غنديرو ان انت ونسميوه اج. راه ماشي لابد يكون عندك ا ولا بي ولا سي، لابد تقدر دير اج سي با ادريس اللي بغيتي فهمتي. هذا اج واحسن ما درتش انا شابو حيت ديك لي فاريابل حسن تكون فيهم دي زاكسيون ولا دي شابو ولا شي حاجه عشان هو كيتخربق. دونك غنديرو انت اج، وهذيك لا فونكسيون غنقول لكم سميتها سكان اف. سكاني صافي دير بحال كتسكاني شي حاجه، كتدخل شي حاجه. سكان اف كما قلت لكم اونتر بارونتيز بوين فيرغول. وسكان اف شنو كتاخد؟ كنديرو هنا كتاخد جوج الحوايج. كتاخد باغ اكزومبل هذاك لو تيب اللي باغي تدخلو انت. هنا غنديرو بورسونتاج دي صافي دير ان نونتيي، وكنديرو هذيك لا فاريابل اللي كاينه اج. ولكن واحد الحاجه كنديرو هاد الاي صافي دير لادريس فين كاين هاد لا فاريابل. دابا اون فيت ملي كنديرو هاديك لي فاريابل كنكريوهم بحال كتكري واحد الصندوق، وداك الصندوق عنده واحد لومبلاسمون بحال كتقول ليه هذاك الصندوق كاين تحت البيرو. وهاد لادريس هي باغ اكزومبل سميتو كنقول ليه حنا ديك الفاريابل كريناها في لادريس اكسيتيرا في لا ميموار ديال البيسي. هو كيجي بهاد كي تقول له اكسلاش كيشد هذاك الشيء اللي دخلتيه وعرف هو لادريس بحال شي فاكتور. كيمشي كياخد لادريس وكيدير ديك الامانه ديالو كيديها. هي هذه باش نشرحو اون ديتاي. دابا اج غنطيبو داكشي بالكلافيي غيدخل اج وغنعرفو شحال لاج ديالو. دونك شنو غنديرو من بعد غنقولو ليه لاج ديالك شحال. برينت اف غنديرو نقولو نقول par exemple vous avez نديرو pourcentage d باش نديرو لك الفاريابل. par exemple vous avez par exemple je sais pas 3 زون فهمتي بحال هكا. نسدو هذاك اللعيبات ديالنا نسدو ثاني. احسن حاجه هي نديرو عاوتاني باك سلاش ان في الاخر باك سلاش ان. دونك دابا هذا عندنا بروغرام غنديرو ليه كي لي فوتراج بوزي اون كيستيون ندخلو بالكلافي ومن بعد نقولو ليه برينت اف فوزافي هذا. دابا هذا كيخدم باي اج غدير يخدم لينا. دونك هنا حنا بدينا كنديرو دي بروغرام انتيليجون. في اي سيت باغ اكزومبل اي سيت كتدخل كتلقى باغ اكزومبل لي بروغرام بحال شنو هو اللاج ديالك شنو هي السميه بحال كلشي دي بروغرام كيدورو بحال هكا. ماشي بدينا كنشوفو داكشي انتريسون. دونك نمشي نكومبيلي البروغرام ديالي بالجي سي سي بروميير. فوالا دونك عندي دي فوت خصني نعرف فين هما. دونك دي فوت عندي في لين 11 شنو قال لي وزافي حيت هنا قال لك شنو قال لك باش نفهمو شنو عندنا. قال لك فورما اكسبكتد ا ماتشين انت كيتسنى اون فاريابل فين كاينه هذاك الشيء. دونك حنا ما درنا ليها والو. دونك انا نسيت ما درتهاش. دونك غندير فيرغول اج سا دير هادي راه كاينه في اج. دونك غنسوفغاردي غنلونسي دابا غيخدم. هو دابا خدم. دونك غنديرو وهاد ملي يكون عندكم لي زيرور
تخليو ديما وقريك لي غو اللي عندك وغتشوف لا لين وغتشوف تفهم داكشي كيفاش داير. لابد في البروغراماسيون تكون عندكم دي زيرور، ومن لي زيرور من كتعلموا المره الجايه كدير كترد البال وداكشي. ما علينا، باش غندير غير لونسي البروغرام ديالي. اوكي باش تقول لي كاين لي فوتر اج، نقول ليه عندي 22 عام. vous avez 22 ans فوالا خدام. نقدر البروغرام ديالنا خدام مزيان. مثلا تقدر دير شحال عندك في البنكه، شحال هادي اكسيتيرا. دونك دابا شنو كيفاش كنديرو ندخلو شي حاجه. دونك باش شنو لي فونكسيون دو باز، دونك سكان اف و برينت اف، دونك هادو كاملين ابخون يوتيليزيهم من بعد. دونك دابا اجيو نباسو لشي حاجه بلو سيريوز. دونك شنو هي؟ هما غنديرو لي تيست لوجيك. صافي دير لي كانت هادي دير هادي، لي كانت هادي دير هادي. شنو غنديرو؟ شنو هي داك الفرونسي كنقولو سي ولا كنقولو سينو، وبلونجلي شنقولو اما اف ومن بعد ايلس. لي كانت شي حاجه باغ اكزومبل لي كان عندك الفلوس تقدر تيري من البنكه، سينو يقول لك شارجي ولا ما نقدرش نعطوك فلوس. دونك هاد الفو ايلس غنيتيليزيهم. دونك حنا غنديرهم في هذا نيت، نديرو باغ اكزومبل كي لي فوتراج، غنديرو ان تيست هنايا. ان تيست غنديرو بلا فونكسيون اف، غنديرو اف نديرو اج اف. غنقول لكم لو كور ديالها. اف كدير هنا اونتر بارونتيز لا كونديسيون اللي باغي تيستي، انا غنقول لكم كيفاش. ومن بعد كدير اوفر لي زاكولاد وكدير داكشي اللي باغي ديرو. اللي كانت هادي شنو ندير؟ شنو غنديرو حنا؟ اف اج supérieur ou égal à 18. غنقولو ليه نقول par exemple ouais 18 نقول ليه 34 نقول ليه vous êtes majeur. اللي كان عنده اكثر من 18 ans واللي عنده 18 ans نقول ليه vous êtes majeur. وسينو نقول ليه else شنو نديرو؟ else حيت فاسون ما كانش عنده هذا غتكون هذه بلا ما else ما كتاخذش لي كونديسيون. هنايا else كنوفر لي بارونتيز كنديرو else نديرو بلوم اف نسكاني هذه. او دابا البروغرام دوك كيكبروا لينا. دابا حنا واش عندنا بروغرام فيه نقول 26 لين دابا else اللي كيفاش 18 عام. دونك نقول باغ اكزومبل mince vous êtes mineur. vous êtes mineur. فوالا غنحيدو هاد الحته صراحيا. دونك هنا غنديرو اج غندخلو الراج ديالو. هنا اللي كان ماجور غيكون ماجور، اللي كان مينور غيكون مينور. هنا غندخلو ونبقاو نلعبو بالبروغرام كيما بغينا. فوالا quel âge avez-vous? 18 ans. vous êtes majeur. نعاود نطونسيو. quel âge avez-vous? 12 ans. mince vous êtes mineur etc. دونك هذا ورانا كيفاش نديرو لي تيست لوجيك. دونك هذا الكور هذا ما نطولش عليكم. دونك كنا بهذا عرفنا دابا كيفاش نديرو لي تيست لوجيك، عرفنا كيفاش ندخلو شي حاجه بالكلافي. دونك نخليكم هذه لا فان ديال الكور هذا. السلام عليكم، حتى الكور جاي ان شاء الله.